نجيب نتيجة يزن. أنا بدي أفرجه والله. لا أنا بدي أفرجه. يزن زين عطوني لهون، لا أنت ولا هو، أنا رح فرجي المتابعين النتيجة. وتعالوا نشوف إذا الكرات السحرية تضاعف حجمهم أو لا. عن جد wow، أنا ما توقعت إنه يتضاعف حجمهم. تقريبا قبل 24 ساعة صاروا أكبر، ويزون وزين عم يتخانقوا مين بده يفرجيكم أول شيء. أنتوا كمان إذا لقيتوا من هدول جيبوها وجربوها، كثير كثير حلوة. ليو شو رأيك، زبطت ولا لا؟ طبعا زبطت، wow. جربوها.